تروحين عرس؟ اي. هم شنو غيبه؟ اي، شلون عاد؟ لا والله. والله. صح. هاي لبست، هاي كبرها وهاي انتهى الموضوع. وليش على البنات ايش تسوي له؟ لا، على منو؟ على البنات ايش على لزمه هاي. الله. حلقة. إيه. منو يستحق يلبس بنتش فاطمة الحلقة؟ اللي يستحقها غير يكون جدير بيها. اي. اي، الانسان منو؟ المؤدب الخلوق، تربيته صح. اي. الاب وامه عارفين شلون يربونه. إيه. اكيد، اي. بعد. اي، هذا المجاهد. هي الحياة ترى جهاد. من يكون مجاهد ويسعى رزقه واكل عيشه، هذا مجاهد. فاكيد يعني انا اوافق بكل ممنونيه. ليش بنات الوقت هذا على الاقل اشياء تعلقني؟ لا، اي عافية، مو حلو كلش. حلو. انتقد، اي، بنات الساعة كلش مو حلوات. وحتى الولد يعني هو يعرفها ومصادق فوقها فد خمسة، مو حلو. خلاص فاطمة، سؤال مهم. عين. جيبي الحلقة. هاك الحلقة، عاش بيك. لا، سطها مرة ثانية. اليوم اكو موضوع حلقتي تحدث عن وعود، اكو ناس توعد ما تفوا بعدها. اي حرامات، للاسف يعني هاي القيم والمبادئ كلها اختلفت. هاي تقلل من الرجولة؟ اي اكيد تقلل من الرجولة. رجال شي سحاب. لا والله. والله كلمة، الرجال كلمة. كلمة. مو مبدا. مبدا وكلمه، هاي عاش اليوم عليها وتربى عليها. اليوم وشاف الكلمة أبوه. عقد. شاف ابوه وشاف اخوته الاكبر منه، هم زلم كلمتهم واحدة، المفروض هو ان يطلع نفسهم، اما اذا طلع يختلف هذا غير شكل. كلمة عقد. اكيد عهد كلمة، نعم. انت سؤال، خلينا نبتعد عن موضوع الحلقة مالتنا اليوم. يلا عوفي. انت بتروحين العرس؟ اي. هم شنو غيبه؟ اي، شلون عاد؟ لا والله. والله. صح. هاي لبست، هاي كبرها وهاي انتهى الموضوع. وليش على البنات ايش تسوي له؟ لا، على منو؟ على البنات ايش عليهم مثلا؟